مساء الخير، مساء الخير عليكم. الزول ام رحيم مرحبا بك. اليوم واش راح نديرو وصفه بزاف شابه بزاف سهله وان شاء الله كاع غادي تعجبكم. راح نديرو كيك بالسيترون، بصح با نيمبورط كيل كيك بالليمون، راح نديرو لو ميور كيك او سيترون اللي كليتو فريمون تحفه. وصفه راح تشوفوا بسيطه، يجي هش ويجي بنين، وراح نشوفوا لي زاستوس اللي باش تنجحوا فيه وباش يجيكم بزاف رائع. دوك نستناكم تزيدوا تلموا شويه لينزل. لا روبي مانيفيك، ربي يخليكم. هادو اللي شتيها الخطه اللي فاتت، هادي ميكا ربي يحفظك. نستنى يطلع شويه ونبدو. قلت لكم on va faire un cake au citron, un excellent cake au citron, le meilleur qui soit. اروع كيك au citron ممكن كليتوه كيما اللي نسبوه في الباتيسري فرونسيز الراقيه هنايا. دوك نستناكم تزيدوا تطلعوا شويه ونبدو. الوصفه سهله بزاف، ما غاديش ترفد لنا وقت بزاف، وراح نكملوها ليه. دوك ماذا بيا تلموا نجاة حبيبه، الزول حبيبه، جولي توجور افيك بوس. ربي يحفظكم الزينات. زيدوا بارطاجيو ماكسيموم باش يجوا باش نتلموا باش كل خطرات من بعد يقعدوا يسقسوني وراها الوصفه غادي نمدها بالتدقيق. غادي نديرو كيك او سيترون، كيك او سيترون مانيفيك، كيك او سيترون روعه، اروع كيك او سيترون ممكن كليتوه. وصفه شابه بزاف وناجحه من اروع ما يكون. فاتي ربي يحفظك من المغرب، تحيه الجزائر. بونسوار لا بلو بيل الجيريان. سعيده ربي يسترك حبيبه، راكي منوره بيكم الصفحه حبيبتي. حياه ربي يحفظك. راني نستنى في الوصفه كيك و سيترون دروك حنين. الو نطلعوها 2000 ونبدو نشوفوا لي زانغريديون مع بعض. راح تشوفوا بلي لي زانغريديون سون ترو فاسيل. دونك بارطاجيو الوقت اللي جادور لا روب. ربي يحفظك ففاش ناديه تلمسان وزيد غاديوز. ربي يحفظك ناديه. زيدوا بارطاجيو الزينات لو طون كنبدو. راح نديرو ان كيك او سيترون، اليوم ان اكسيلون كيك او سيترون. غادي تدعولي، غادي ديروه وتدعولي. ربي يحفظكم. Alors on arrive à 2000 et on commence la recette. Elle sera rapide. راني عيانه اليوم، فركت شويه الكوزينه. alors قبل ما تجو en fait باش البارح قلت لي ورينا كوزينتك. انا عندي صراحه هاد الكوزينه وعندي اون اريير كوزين غير قدامها. كاين كوزينه صغيره وهذه اللي كبيره عليها. une tarte au citron s'il vous plaît. هذا c'est un cake au citron. On commence par le cake au citron, بعد نروحوا la tarte au citron. Je suis toute rouge, j'ai fait du sport. راني بان حمراء. j'ai fait du sport. اليوم j'ai repris le sport parce que كنت بديت en fait كي دخلت من الجزائر حكمتها 10 ايام. كي نقول لكم باللي je ne faisais rien حكمتها 10 ايام. نزابي تellement توحشت التلفزيون، توحشت الراحه. سما en fait je me suis forcée à ne rien faire. انا 2400 ان شاء الله راح نبدو الوصفه نتاعنا. اوكي allez on y va. الوصفه نتاع الكيك وسيترون تاعنا تري فاسيل. سجلوا معاكم. فيها باش نبديكم فيها بالسكر، فيها 200 غرام سكر داكور، فيها 200 غرام سكر. راح نوزنوا. فيها 200 غرام سكر و120 غرام زبده دايبه، زبده ولا مارغرين داكور. استنى تشوفوني هنا، استنى نطلعوا هنا. فوالا عندي 120 غرام مارغرين وعندي 200 غرام سكر. هنا
تري امبورطون سمعوا ليا، ما راحش تضربوه بزاف. داري دون تو لي كيك نقولوا بلي ضربوه بزاف. هنا لا، هنا مانيش حابه الكيك تاعي يطرطق. راح نخلط غير الزبده مع السكر غير شويه، ومن بعد ندير لهم البيض. ضروري جدا سمعوا لي، ما تضربوش، ما تطلعوش بالفوي وتضربوه بزاف حتى يفا بلونشيا. هنا اون فا جوست الزبده، عندي 120 غرام زبده، 120 غرام عندي 120 غرام زبده. فوالا 120 غرام زبده. راح ندير لها 200 غرام سكر. الوغ ما تقولوليش السكر بزاف، باسكو كون نديرو السكر قل ما يجيش التوازن بين السكر والليمون. ضروري تكون 200 غرام سكر. داكور. وراه السكر هنايا راح نوزن 200 غرام. ولا شويه زياده. دونك كيما قلت لكم 200 غرام سكر. نقلع هوب. فوالا بارفي. اوكي. دونك قلت لكم 120 غرام زبده دايبه، وتكون يعني كي تذوبيها يا تذوبيها في البان ماغي يا تذوبيها في الميكرووند، بصح خليها تبرد، يعني ما تكونش سخونه الزبده تاعك. هنا ندير لها 200 غرام سكر، وراح غير نخلط. هنا غير يتخلط لي شويه سايز دي، غير تدخل لي هذيك الزبده في السكر. وراح ندير له 3 بيضات، تقريبا 165 غرام بيض. تقريبا البيض يكون متوسط، يكون كيما هاك متوسط، ما يكون صغير ما يكون كبير. دونك هنا راح يدخل فيه الزبده، تدخل غير شويه في السكر، ما تضربوش بزاف. تري امبورطون. ملاحظه مهمه جدا، هاد الملاحظات اللي راني نمدهم لكم ضروريين جدا. ما تضربيش بزاف. هنا عندي 120 غرام زبده دايبه وبارده و200 غرام سكر. راح نضيف لها 3 بيضات. واحد، زوج، ثلاثة. 3 بيضات. اوكي، 3 بيضات. دوك هنا 120 غرام زبده دايبه وبارده، 200 غرام سكر و3 بيضات. هنا واش راح ندير؟ راح نحبس وراح نبشر ليمونه. جو في زيستي ليمونه. فوالا. هنا جو في زيستي le zeste d'un citron. Voilà. Ça sent trop bon. Le zeste d'un citron. Donc قلنا 120 غرام زبده دايبه وبارده، 200 غرام سكر. داكور. فوالا 200 غرام سكر، 3 بيضات متوسطين. فوالا دائما ناخذوا غير الصفر، ما ناخذوش داك البيض نتاعو سينو يدخل فيه المروريه. فوالا اوكي. هنا نزيد ندرب. بالنسبه للفرينه عندي 150 غرام فرينه، 150 غرام فرينه معاها نص باكي نتاع خميره تاع الحلوى، تقريبا مغرفه تاع القهوه. هنا عندي 150 غرام فرينه.
با نورمال ما كاينش مولي الزيرو كي وزنت ما كاينش مولي للزيرو ضروري ان الميزان تاعكم يولي للزيرو فوالا 150 غرام هنا كملت اوب مية وخمسين غرام نزيد لها نص باكيه تاع الخميره نص باكيه يعني مغرفه تاع قهوه نص باكيه تاع خميره اوكي نص باكيه سي بون هنا نخلط انا عندي الفرينه تاعي مسيحه هنا نخلط وراح نضيف ونخليه يتخلط غير بشويه الوغ هنا اللي تخلط بالفوي مانويل تخلط بالفوي مانويل بصح غير بشويه انا هنايا الا خدمتي بالروبو خدمي بلا فوي درك هنا راح نضيف الفرينه نخليه تدخل فيه فوالا انا نضيف هو يتخلط فوالا فوالا ندخلها لداخل وهنا راه عندي 80 غرام تقريبا 2 ليمات مصفيين نتاع عصير الليمون نعاودو مع بعض سنمسح غير هنا نعاودو مع بعض قلنا 120 غرام زبده دايبه 200 غرام سكر زبده دايبه وبارده 200 غرام سكر غير تخلطيهم معاهم غير شويه ما تخلطيهمش بزاف وما تضربيهمش بزاف ضيفي 3 بيضات يكونوا متوسطين الوزن تاعهم 165 مي ما تديها صغيره ما تديها كبيره الا صغار دير 4 الا كبار ديري 2 الا متوسطه 3 حبات درك هنا شوفي كيش تخلط ومن بعد قلنا 150 غرام فرينه ها هو دا تخلط لي دروك راح نضيف له 80 غرام جو سيترون عصير ليمون تقريبا واحد 2 ليمونات وهنا نخليه يزيد يتخلط فوالا كي يدخل داك الجو في هذيك لاباط نحبس داكور كونت لو ميلونج دوفيان هوموجين نحبس هنا السرعه راه عندي متوسطه راني دايرتها في الكاس سينو كيما قلت لك حركيها بالفوي فوالا هنا راها هوموجين الفور راه مسخن عندي 170 درجه مئويه 170 درجه مئويه اوب هنا المول تاعي سي مولا كيك هذا ماشي كبير بزاف سي مولا كيك هذا انا راني دايرت له من الضروري انك مهما كان المول تاعك باش تضمني انه ما يسقلكش القاع عبري بالبابي كويسون حطي هذا فوقه وقطعي غير لو فون باسكو هو لو فون هو اللي يخوف لو بور ديري غير الزبده وديري الفاينه ويخوف وما يلصقلكش لكن لو فون قادر يلصق لك خاطر ما نديروا له الزبده ونديروا له الفاينه يلصق دوك دو بريفيرونس ديري بابي كويسون باش كي تقلعيه ميت يعني تقلعيه بيان ما تقلعيش tu ne risques pas يلصقلك دونك فوالا مول ها هو الحجم نتاعو داكور ها هو الحجم تاع المول تاعي مولا كيك ماشي كبير بزاف الا المول تاعك كبير بزاف ضاعفي الكميه لانه ضروري راح توصل لي هنايا 3/4 يعني كي راح نعمر راح توصلي 3/4 وقلت لك دو بريفيرونس تحطي ان بابي كويسون داخل ديري الزبده وتحطي بابي كويسون داخل باش كي تقلعيه بيان
هنا واش راح ندير؟ راح ناخذ اون ماريز، راح ناخذ اون ماريز خي جو راكل في لو فون باش نتاكد باللي يا با يعني ما باقيش السكر الداخل، ما السكر ما يكونش تخلط مع لو غيست. هنا واش راح ندير؟ راح نفرغه في المول. فوالا راح نفرغه في المول. شوفوا وصل لي 3/4 كي عمرته لداخل، وصل لي 3/4. هنا قلت لكم راح يطيب على 170 درجه مئويه، يطيب من 30 حتى ل 35 دقيقه، سا ديبون الفور تاعك. المهم نتيا ابتداء من 30 31 دقيقه حلي الفور تاعك، ما تحليش الفور تاعك من قبل، ما يكونش طايب من قبل. حلي الفور تاعك وتشكيه لداخل بالبيكا بروشيت ولا بالخدمي باش تشوفيه لا طاب. دوك هنا راح نديره ومازال ما كملناش، راني طيبه واحد نكمل لكم الكلاصاج نتاعها. قلت لكم بلي الوصفه سهله، فيها 120 غرام زبده دايبه وبارده، 200 غرام سكر، فيها تضربيهم غير شويه، ماشي تضربيهم، تخلطيهم مع بعض غير شويه. زيدي لها 3 بيضات حبه في حبه، البيض يكون متوسط. زيدي لها من بعد كينا وزني 150 غرام فرينه، زيدي لها نص باكيه تاع خميره تاع الحلوه، تقريبا ملعقه مغرفه تاع القهوه، وخلطيهم وديريهم لداخل. نسيت لك بشر ليمون، لو زاز دو سيترون، والا فان زيدي 80 غرام حتى زوج عصير تاع زوج ليمونات. دونك هنا راح نديرو يطيب. انا جي بريباري ان هذا لو كيك. الوغ تقلبيه، كي راح تقلبيه راح تقلبيه على هاد الجهه. كي تكوني دايره لها ان بابي يكون ليس، شوفي الكيك تاعك ضروري انه يجي كيما هاك وما يجيش غونفلي، والداخل صدقيني راح يجي هشيش وخفيف. هنا المهم انه يجيني كيما قلت لكم هذا ليس. غير تخرجيه من الفور، لفيه فيلم اليمونتير، خليه يبرد فيلم اليمونتير. علاش؟ لقبل كي غادي تخليه بهذه الطريقه راح تضمني انه il va garder l'humidité تاعه، هذاك الرطوبه نتاعه راح يخليها، الرطوبه نتاعه راح تقعد فيه وما راحش ينشف لك وهو يبرد. حنا ضروري نخلوه يبرد. دوك انت ضروري تغلفيه مباشره، غير تخرجيه من الفرن نتاعك، غلفيه فيلم اليمونتير وخليه يبرد لك كيما هاك. ضروري. يعني مرات نديروا لي كيك وبزاف يقولوا لي الكيك نتاعنا ينشف باسكو نخليوه على الهواء وهو راه ينشف، هذيك الرطوبه نتاعها، هذيك الهوميديتي تاعها تتبخر وينشف لك كامل لو بون تاعه وما يجيش تيريبل. دونك هنا هذا الوغ هذا لو كيك ديجا وحده il est très bon. هذا لو كيك تو سول il est très très bon, il est délicieux. اذا حبيتي انا دوك غادي نزيد له كلاصاج باسكو يجي مانيفيك بالكلاصاج. ممكن تخليه كيما هاك، ما حبيتيش يزيد حلو اكثر وباغيته يقعد غير كيما هاك، خليه كيما هاك باسكو هنا التوازن بين عصير الليمون، بين جو سيترون وبين السكر راه بارفي. داكور ديجا كوم سا il est parfait, il est مويلو لداخل، جاي طري لداخل. هاد لو فات اللي غلفناه فيلم اليمونتير قعدت الرطوبه فيه لداخل. لو فات اللي ما ضربناش السكر مع الزبده بزاف، ما تقونفلاناش بزاف، مانيش حابته يجي مقونفلي بزاف، حابته يجي كيما هاك الشكل تاعو، مانيش حابته يتقونفلا ويطرطق. هنايا الى مونتي جوست ان بو. كي قلبته على الجهه الاخرى في لا غري نتاعي، هذيك الجهه زادت تسطحت وعطاني هذا الشكل. داكور. هنا واش راح نديرو؟ هنا راح نديرو له الكلاصاج نتاعو. راح ندير له 130 غرام سكر، وراح نزيد لها تقريبا 125 غرام 30 غرام عصير الليمون. راح نعصرو لكم هذه بشرطها، راح نعصرو. شكون معنا؟ ورده ربي يحفظك حبيبه. يا ميمه
راكو هنا لا غوسيت جو لي دي حبيبه. واللايف يفا ريستي، اللايف غادي يقعد 120 غرام زبده دايبه وبارده، 200 غرام سكر، تخلطيهم مع بعض غير شويه، ما تضربيهمش بزاف باسكو مدارين في لي كيك تاعنا نضربوهم بزاف. هنا ماناش حابينو يطرطق، ماناش حابينو يتغونفلا. عندي كيما قلت لكم ثاني 3 بيضات يكونوا متوسطين، يكونوا بدرجه حراره الغرفه، ضروري جدا. عندك 150 غرام فرينه معها مو غرفه تاع قهوه نتاع خميره الحلوى، تخلطيهم مع بعض. و دونك البيض تزيدي ضرب حبه في حبه، ومن بعد تزيدي الفاينه تاعك مع الخميره، ضربيهم. البشر ليمون، لو زيت دو سيترون، بشر ليمونه هذه بشرتها. وثاني كنت وازنه 80 غرام عصير ليمون مصفي، يعني تقريبا واحد 2 ليمات، تعصريهم وتصفيهم. فوالا كي تخلطي ديك الفرينه تزيدي من بعد كاين عصير الليمون. دروك راح نخدموا الكلاصاج. انا ها هذا الكيك تاعي قلت لكم يدخل يطيب في الفرن 170 درجه مئويه، غير تخرجيه تخليه يبرد وهو مغلف فيلم اليمونتير، ضروري جدا باش يخلي باش يقردي الرطوبه نتاعه وما ينشفش. هنا راح نعصر الليم باش نضيفه للسكر غلاس اللي غادي نخدموا الكلاصاج. انا قلت لكم ديجا هذا لو كيك الا ما حابينوش حلو بزاف ما تزيدولوش الكلاصاج، بصح انا نحب هذيك لاكوش تاع الكلاصاج، دونك غادي نزيد لها كلاصاج. هوب نعصرو تقريبا واحد 25 غرام، وراح نخلط في هوب راح نخلط مع السكر غلاس. انا هنا راني وازنه 130 غرام سكر غلاس، راح نضيف لها لو جو سيترون ونخلط. فوالا نخلط، مانيش حباتو كومباكت، مانيش حباتو ثقيل. نخلطو وراح نكلاصي الكاطو نتاعي ونرده على في الفور 125 درجه تقريبا حل 3 4 دقائق، يعني غير شويه قد ما ينشف هذاك الكلاصاج. هنا نخلط، نجيب ان فوي نخلطو شوي. فوالا الكلاصاج نتاعي اللي راح نديره الكيك. انا لاكريت الصغيره نتاعي ما كانش. هوب je vais le glacer. راك تشوفوا هوب هنا جو برون مون كيك كيما قلت لكم يقعد لداخل رطب، يجي متماسك صح، يجي مويلو، يجي طري بزاف. فوالا هوب ديليكاتمون. هوب شوفوا لي هنا لو فات اللي غلفت عليه، شوفوا ما نشفش هذاك لو كيك. وهنا je vais le glacer. Voilà, je vais le glacer.
ونحكم لا سباتول ونفوت pour le faire glisser. Je veux une fine couche. Voilà. Hop. Voilà. De cette façon, comme je veux une fine couche على هذاك لو كيك نتاعي. Je veux pas un truc معمر بالغلاçage. هاد la petite couche elle va donner juste un peu de croquant وصايب. هنا لو ريست تقدروا تعاودوا تجيبوه ديروه في الجناب. انا جو با، انا جام بيان كي يكون الشكل تاعو كيما هكا عشوائي ونازل عليه الكلاصاج عشوائي. هنا واش راح نديرو؟ راح ندخلو كلكو جوست 2 3 مينوت كيسموه الفور وصايب. j'arrive. Alors, est-ce que je peux changer avec le chocolat? Non, ma chérie, non. En fait, dites-vous, Billy, qui une recette qu'on dirait le citron, qu'on dirait le citron. Si tu ajoutes si tu mets le chocolat, par exemple, le chocolat, elle est grasse et elle n'a pas la même texture. ما نقدوش نبدلو حاجه بحاجه. الا وصفه واحده اخرى تاع الشوكولا. قولي لي ديري لي حبيبه كيك تاع الشوكولا بصح ماشي له هذه الوصفه نبدلوا فيها. خاطر جاي ندير لكم كيك بالشوكولا ما كاينش مشكل. ديروا لي كاع انواع الكيك اللي حابين تشوفوهم سواء المالحه ولا الحلوه ونشوفوهم مع بعض. بصح ما تغيريش حاجه بحاجه. ما تقدريش تعوضي في وصفه مديوره للسيترون ومحسوبه على السيترون باسكو هنا راه عندك لو ليكيد تاع السيترون. يعني شاك دوزاج وحده حتى كميه السكر اللي هنا راها مدروسه على حساب السيترون. كي ديري الشوكولا ما غاديش نديروا نفس كميه السكر، ما غاديش نديروا نفس كميه الدسم لانه الشوكولا دسمه. يعني كل تركيبه كيك عندها الوصفه نتاعها والمقادير نتاعها اللي لازم تكون دقيقه باش تخرج لك كيما اللي تشوفيها في المحلات وتجي شابه كيما اللي يشوفوها عند لي باتيسي هنايا. Alors شكون معنا غير شويه ونجبده لكم. Le cake avec les fibres alimentaires, est-ce qu'on peut la faire pour toutes les... Oui, tu peux la faire pour toutes les sortes de cake. Alors l'astuce, l'hydrnaha pour couvrir le cake avec un film alimentaire, c'est une astuce de chef. يعني كي تخرجيه le fait de le couvrir avec un film alimentaire هو عادة سخون كيما قلت لكم راح تحافظي على الرطوبة نتاعو لداخل وما راحش ينشف لك. إلا لاحظتوا ملاحظة بسيطة كي نخلوه ينشف برا قبل ما نخربوا فيه قبل ما نديروا له أي حاجة كي تخليه الهواء غادي يبرد بصح غادي لا كروت تاعو تنشف تجيك باللي نشف ما راش كيما ولا من بعد كي تاكليه يجيك ناشف. سي سا لو بروبليم سي سا سي الرطوبة نتاعو تروح له تتبخر هذيك الرطوبة. دونك لو فيت دو فيلمي افيك ان فيلم اليمونتير تو لي كيك تتمشى معاهم دونك يا با دو سوسي. j'ai pas vu la recette. Nina, la recette راح تكون هنا في اللايف. en plus la recette ماشي طويله. راح تشوفيها هنايا نعاودها لك. 120 غرام زبده دايبه وتكون بارده، 200 غرام سكر خلطيهم مع بعض. ناكد ما تقولوليش السكر باسكو كاين اللي يقول لك لا السكر بزاف. هنا كاين الليمون كنت نقصي ما راحش يجي توازن في الكيك نتاعك ما راحش يجي 200 غرام سكر تخلطيهم. زيدي 3 بيضات يكونوا متوسطين ويكونوا بدرجه حراره الغرفه. ديري فيهم بيضه في بيضه. بعد ديري بشر ليمونه ومن بعد ديري 150 غرام فرينه معها نص باكيه نتاع الخميره مغرفه تاع قهوه نتاع الخميره تاع الحلوه ضيفيهم. ومن بعد ديري 80 غرام تاع عصير ليمون تقريبا 2 ليمات عصريهم صفيهم
وزيديهم وخلطي. المول تاعك يكون بوغي، وماذا بيك لو فون هذاك ديري له بابي كويسون داكور، باش ديري فيه هذاك لاباريا كيك نتاعك، ديريه يطيب على 170 درجه. الفور تاعك يكون مسخن على 170 درجه مئويه، يطيب تقريبا ابتداء من 30 دقيقه على السيح داكور، من 30 حتى 40 دقيقه كل وحده والفور تاعها. انا ما يفوتليش 30 دقيقه يكون طايب. كي نخرجه المول شفتوه بلي متوسط اللي درنا فيه، كي تخرجيه مباشره هو سخون، كي تقلعيه لفيه في فيلم اليمونتير، بابي اليمونتير، فيلم اليمونتير، فيلم بلاستيكي، باش ما ينشفلكش. ومن بعد ديريه كلاصاج 130 غرام سكر ناعم مع 25 غرام تقريبا ليمه تقريبا، تكون مصفيه عصير ليمون. فوالا مي بيل. الوغ كيما قلت لكم غير تحطي له الكلاصاج، ها هذا غير تحطي له الكلاصاج هذاك، دخليه الفول اللي كنتي مسخناته على 170 ما تطفيش، دخليه يعاود ينشف لك شويه. هنا كي راح تخربي فيه، انا مازال ما شفتليش مليح، نورمال يقعد 8 دقائق. المهم يدوا ريستي 8 مينوت، فادير 6 حتى ل 8 دقائق، من 6 ل 8 دقائق، باش من بعد كاينه هذيك لاكروت تقعد مليحه. دوك خربت فيه وانا هو عاده ما نشفش بزاف. دوك ها هو راح نرجعه شويه لو طوني نرجع لكم ونشوفوا الكيك. راح نرجعه شويه يزيد ينشف. اسمحوا لي ظلمت عليكم الحاله، باردون ظلمت عليكم الحاله، شي ديزولي ما انتبهتش. نرده غير شويه. Voilà mes belles, si vous voulez Shahrazad, vous pouvez écrire la recette sur votre page. والله j'ai ni stylo. Oui حبيبه، غادي كيما كل الوصفات غادي نكتبهم، كاع الوصفات راني نكتبهم، ميم لا كيش كتبتها المقادير، كاع المقادير غادي نكتبهم. دونك vous allez voir c'est très bon. واش ضروري ندير الدقيق في البسبوسه ولا نستعمل غير بالسميد الرقيق؟ واش هذه مش بسبوسه، على واش راك تحكي دروك؟ انا ديما نغطي الكيك، بصح كاين اللي قالوا لي ما تغطيش، لكن صراحه نغطيه لانه كي نغطيه يجي مو اكزاكتومون، كي تغطيه يجي مويلو. دونك سي تري امبورطون. évitez le film alimentaire s'il vous plaît, votre gâteau absorbera des toxines. Le film alimentaire est aussi nocif que tout autre. Je connais que le film alimentaire est nocif. Jusqu'à maintenant, il n'y a aucune étude qui dit que le film alimentaire est nocif. Le papier aluminium, oui, il est nocif au contact de la chaleur, mais le film alimentaire, il n'a jamais dit qu'il était nocif. Ou il a, à la belle il est nocif. J'ai vu les études, des recettes, les trois les déchets, parce que ça راحة نستعملوه كاع في الأكل تاعنا. Avec au citron, exactement comme toi, c'est exactement, c'est très bon. Citronnée ou علاش يهبط لي من نخرجه من الفور. Alors je ne sais pas ma chérie علاش هبط لك. Est-ce que tu as trop fouetté، خلطتي بزاف الخميره، باسكو الخميره ما تخلطش بزاف، يعني كي تدخلي الفرينه مع الخميره ما يليقش تضربيه بزاف، اللي غير كي تدخل لك ديك الفرينه لداخل ما تجيش تخربي فيه. اسكو حليتي عليه هو يطيب لك؟ فات كاين عده عوامل اللي ممكن يخلوا الكيك تاعك يطيح. Alors je vais le faire demain, je vais faire demain la recette. Inch'Allah ya Rabbi, tu m'en diras des nouvelles. اللي كي تجربوه بعثوا لي تصاور نحط تطبيقاتكم هنا. الملفاي لا ما نساوش حبيبه الملفاي، c'est un coup marketing. Le film alimentaire est aussi un plastique. ما برك انا شوف اللي يجي يقول حاجه كيما هاك كو ماركتينغ، انا جو في اوكين بوبليسيتي هنايا داكور. اللي عنده دليل باللي الفيلم اليمونتير الي توكسيك غامنوا لي زيتود، ما عنديش مشكل انايا. الوغ يعطيك الصحه المعلومات. دونك موا لا روسيت دو ملوخيه. الوغ ملوخيه انا سي با مون تروك، باش نعرف وحده ديرها غايه. انا ما نحبهاش الملوخيه ما نديرهاش. فوالا بيرفكتو. خليه يبرد. لا
فوالا دوكا هو يجد لي مانيفيك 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 مانيفيك. اي وي هاك شوف تلمون راني معاكم خربت فيه. شو الغباء شو الغباء خربتي والله العظيم خرجته من الفور. يما قريب حركت روحي ماشي قريب حركت روحي. Voilà. Notre magnifique cake au citron, délicieux cake au citron, excellentissime cake au citron, روعة تحفة بنين moelleux, exceptionnel. C'est le meilleur cake au citron que vous allez pouvoir manger. Vraiment. أنا نقول لكم صراحة vous allez voir, il est excellent. La recette du tiramisu est très réussite. Je l'ai fait, c'est un délice. Mimi, oui, c'est très très bon. En fait, ça te donne le vrai goût du tiramisu tel qu'on le mange en Italie. Vraiment. Alors, tu es la meilleure. Je peux ne pas faire le glaçage. Oui, tu peux ne pas faire le glaçage. Le glaçage, il est facultatif. Même si moi, j'aime bien le petit croquant à le glaçage, mais le cake wahdo, il suffit à lui-même. Tu peux ne pas le faire. Ça, c'est pas un souci. Alors غنوري لكم واحد الحاجه. البارح وريت لكم قلت لي ورينا الكوزينه. هذا الكيك اللي راه يطيب. alors donc bien sûr راح معانا. هذه c'est ma cuisine principale. d'accord. هذه c'est ma cuisine principale. OK. وهنا عندي l'arrière cuisine. هاد l'arrière cuisine راح نوري لكم حاجه. اسكو تعرفوا وحده مريضه على لي زيبيس كيما انا؟ اسكو تعرفوا وحده مريضه على لي زيبيس؟ شوفي جوني بارتو ديكوريا بيهم هدا. Donc ça c'est mon arrière cuisine. D'accord? Ça c'est mon arrière cuisine avec le piano parce que j'adore le piano, avec un levier كبير اللي نغسل فيه ثاني الصوالح كيسموه هنا. Je classe un peu tout. Donc تفاوح. Les pruneaux, المشماش, les raisins secs ولا كيعيطهم هادو تاني البرقوق كلشي انا نحب ناكلهم. دوك نحطهم لي نوا ناكلهم تاني في petit déjeuner ولا نديرهم في السلايد. دونك نحطهم dans des bocaux باش الاخر. دونك فوالا شفتوا كوزينتي تاني l'arrière cuisine تاعي. Non, je vais le couper. Je vais couper une tranche. D'accord? Est-ce que c'est possible d'enregistrer le live? Le live, il sera ici, il ne va pas bouger. أنا قلت لكم هذه c'est l'arrière-cuisine. هذه c'est l'arrière-cuisine. Donc, on la voit pas. كي يكون عندي ضياف ما نشوفوهاش. هذه كي يكون عندي ضياف تكون مبلعة ما تبانش. وهذه الكوزينة اللي نخدم بها صوالح شويه نقيين ماشي تكون شرب لهنا درت بحال نغسلهم معا درتهم هنا. الاورديناتور راني مبرونشيه فيه un peu les éléments. voilà. et maintenant نطلع للجاردن. voilà, je vois le jardin par ici. et de l'autre côté نشوفوا الجاردن de l'autre côté. نشوف راه يفي il a plu. صبت النو. مانيش مسحه يعني عاده ما صبش الوقت لي فيتر باش نمسحهم. فوالا في بون لا كي تصب النو تجي واحد لا فريشور ما شاء الله. فوالا باسكو كاين اللي قالوا لي ورينا مازال ما عدلناش الجاردن. ما تصليش انتي. شوف وحده كتبت لي ما تصليش انتي. الله يهدينا. فوالا وين تسكنين؟ نسكن في سان مور. الوغ نشوفه لا برد شويه نديره dans un ça va, je peux le toucher maintenant.
parti. Ça. Il est un peu chaud, hein. Normalement, je le touche pas maintenant. Non, je dois pas le toucher maintenant. Je l'ai un peu déformé parce que normalement ما نخربش فيه درك عاد شويه سخون. صاي بردت هذه. Voilà le cake. Là, je vais couper une tranche. Bismillah. Voilà. Voilà à l'intérieur. Un délice. Je voulais le dakhel sinon. Voilà. Voilà. Délicieux le cake. Excellent. Tu vois, comme le cake qu'on voit chez les pâtissiers هنايا, en France, le cake au citron, c'est une merveille. C'est une merveille. C'est une الوصفة زهرة راها tu as une jolie maison ما شاء الله j'adore tu es magnifique merci beaucoup راني في ألمانيا نتبع فيك خرج هايل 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 ديليسيو ديليسيو ماشي غير بنين بزاف بزاف بنين الوصفة غادي تقعد لكم هنا غادي نكتبها لكم تاني ها هذا عدد يجي طري لداخل يجي طري لداخل trop bon trop bon très très bon en fait هذا يجي un peu compact mais très moelleux très moelleux داخل un délice هذاك الكلاصاج من الفوق باش نقول لكم تحفه merci alors merci beaucoup ربي والله je vous le conseille vraiment je vous le conseille vraiment vous allez vous régaler la galerie tout le monde va adorer votre cake partagez la recette partagez-la au maximum parce que vous allez adorer غادي يسمو كيديروا باردون غادي يسمو كيديروا ودعي ليا شويه بس شويه ما نخليكم gros bisous d'Espagne عطيني ندوق مرحبا بكم دونك فوالا لي في انا نخليكم الوصفه نعاودها لكم 120 غرام زبده دايبه 200 غرام سكر تخلطيهم غير شويه مع بعض ما تضربيهمش بزاف 3 بيضات متوسطين بيضه في بيضه تضيفيهم بشر ليمونه 150 غرام فرينه مع نص باكي مع مغرفه قهوه تاع خميره الحلوى لا لوفور شيميك خلطيهم مع بعض ضيفيهم لداخل وما تخلطيش بزاف دائما كي ديري الكيك الفرينه كي ديريها مع الخميره ما تخلطيهاش بزاف مع الباقي سينو طيحي ديك الخميره لو مول تاعك تو لو بور ديري له الزبده مولا كيك ديري له الزبده وديري له الفرينه ماذا بيك لو فون هذاك ديري له بابي كويسون باش ما يلصقلكش ديريه يطيب 170 درجه مئويه تقريبا 30 35 دقيقه انت والفرن تاعك كي تخرجيه لفيه مباشره بفيلم اليمونتير
وخليه يبرد لك. وجدي ان كلاصاج فيه 130 غرام سكر جلاس مع 25 ليمه هكاك اللي معصيها. نسيت لك 80 غرام تاع الليمون تاع الجوس سيترون ضيفيه مع مول الفارينه وتخلطي غير شويه كي تدخل لك صايي. دونك فوالا ديريه هيتي تخرجيه تلفيه فيلم اليمونتير ما ديريه كلاصاج 130 غرام سكر كلاص مع عصير ليمه تخلطيه وتكلاصيه عاود دخليه للفور واحد 5 دقائق هكا كي ينشف لك داك الكلاصاج نتاعك وبصحه ولهنا. Ça va, merci beaucoup Nadia ma chérie. Gros bisous de Los Angeles. Merci beaucoup. مملحات راح ندير لكم مملحات كتبوا لي كاع الوصفات اللي حابينهم. انا قلت لكم هذا الشهر كل يوم راح نديروا وصفه. بارطاجيو او ماكسيموم، لايكي، كومونتي اي فوالا. نعاود نحط لكم غدوه تصويره تاع الكاطو ونحط لكم المقادير نتاعه باش تطبقوهم. كل التطبيقات نتاعكم راح نحطهم هنايا على الصفحه تاعي. الا عندكم دي شين يوتيوب ولا دي كونت انستغرام حطوا في لي كونت انستغرام تاعكم ولا شين يوتيوب وطاغيوني راح نبارطاجي عندي ان شاء الله. سا vous ferez aussi de la publicité وفوالا. واش نقول لكم ان شاء الله يا ربي يعجبكم ان شاء الله يا ربي تجربوه. C'est possible, je voulais mettre du pain d'épices. Tu veux la recette du pain d'épices, d'accord. J'ai hâte de préparer, merci pour avoir répété la recette maintes fois. Ah oui, je l'ai répété plusieurs fois. J'aimerais des recettes de cake sans œufs, s'il vous plaît. Mon fils est allergique. On va essayer de faire des recettes aux allergiques. Bel kaftan. Alors, le kaftan نتاع اختي هبه كرياسيون دوك تصيبوها في انترنت هبه كرياسيون. بزاف سقساوني عليه كنت حطيت لا ديرنيير فوا نيميرو التليفون. ريبون شهرزاد. الوغ فيلا واش قلتي لي حبيبه؟ سلام دو السويد. مرحبا بك حبيبه راكي معروضه في بيربينيون. نجي على الراس والعين. جادور لي روسيت كوم فو روسيت كوم مامون. ميرسي بوكو يعطيك الصحه انا وبنتي. ان غران بونجور دو بيبا. ميرسي حبيبه. نجي لعندك مرحبا بك الزينه. ميرسي ما بيل. ميرسي اتوا. ما شاء الله رجاء. سلام من ليل. ربي يحفظك. ورديه كومون سافا؟ ان شاء الله يا ربي تكوني بخير. عاودي الوصفه من فضلك حبيبتي. عاودتها شحال ما اختارش نعاود نقولها لكم. 120 غرام زبده دايبه تكون بارده داكور. دوبيها في ميكرووند ولا دوبيها في البان ماري تكون بارده. ديريها 200 غرام سكر خلطيهم غير شويه خلطيهم. تزيدي لهم 3 بيضات متوسطين بيضه في بيضه. بشر ليمونه خلطيهم. بعد 150 غرام فرينه مع مغرفه قهوه نتاع خميره الحلوى. عاود خلطيها غير شويه كي تدخل ديك الفرينه حبسي. ومن بعد زيدي 80 غرام جو سيترون تقريبا 2 تاع الليمات يكونوا معصرين ومصفين. ديريهم يطيبوا في الفور مسخن 170 درجه مئويه. المول تاعك ديري له الزبده وديري له الفرينه وفي هذاك الفون ديري بابي كويسون داكور. كي تخرجيه وتقلبيه غير فيه فيلم اليمونتير باش تقعد لك الرطوبه نتاعه وما ينشفلكش. كي يبرد لك تماما ديري له الكلاصاج فيه 130 غرام سكر ناعم كلاص مع عصير ليمونه ثاني تكون مصفيه. خلطيه وديري داك الكلاصاج وعاود دخليه في الفور 150 درجه مئويه تقريبا 6 دقائق 7 داكوغ. غير ينشف لك هذاك الكلاصاج من الفوق وخرجيه وبون ابيتي. ودعولي sans gluten ان شاء الله يا ربي. J'ai l'habitude de faire ta recette de cake au citron. J'adore. Merci beaucoup ma chérie. Alors Hadia, le bonjour de Nice. Merci beaucoup. اكتبيها لنا راح يدوخوا. راح نكتبها لهم. راح نكتبها راح نصورها غدوه. جو برون فوتو يفرون بيل فوتو ان شاء الله. انا جادور لي فوتو كولينير ونبغي ناخذ الوقت نصور. ما بغيتش نصور في الليل باسكو ما يكونش الضوء شباب. نخلي النهار باش نصورها لكم في النهار ان شاء الله ونحط لكم التصويره ومعها المقادير. Bon continuation, merci beaucoup. Est-ce que c'est possible de publier la recette sur Facebook? Oui ma chérie, elle sera publiée. Vous ouvrez quand votre restaurant كيحب الله يعطيك الصحة. عاملين لنا لايف للأسئلة فقط. اوكي ان شاء الله راح ندير لكم لايف للأسئلة فقط. كتبوا لي كاع الأسئلة تاعكم راح نلمها ونجاوب عليها بكل صراحة. قولوا لهم الانستغرام ديالنا البنات. قولوا لنا الانستغرام ديالها. انستغرام تاعي شيف شهرزاد. شيف نقطة شهرزاد. Imen Houssine, merci pour la recette, j'adore le citron, je t'adore, tu es sublime, merci beaucoup Tinhinen. ربي يحفظك لطيفة.
de Nogent sur Marne. Et راكي جارتي حنونه الزول في اللون. Merci pour la recette, surtout que vous avez une patience inouïe. ربي يحفظك. Alors يعطيك الصحه, vous êtes magnifique, le captain vous êtes très bien pour vos recettes, merci beaucoup. انا قلت لكم اللي عجبني في هذا القرافطن سي كو خفاف, تقدري تدوري بيه وتقدري تقيدي بيه وتقدري ما يتجرجرش معاك. Alors merci pour la recette, tout ce qui est au citron, moi j'adore. Tu es la bienvenue chez moi عنابه, merci beaucoup حبيبه, مشكوره حبيبتي, انا نحبك هلبه. ربي يحفظكم. سليمه الزعروري حبيبتي. alors سليمه الزعروري اللي ما يعرفوهاش هي اللي اطلقت لوبيراسيون تاع اهدر جزائري في كل العالم العربي. نشكروها لانها تقوم باعمال جبار للتعريف بالهويه الجزائريه وبالثقافه الجزائريه واللهجه الجزائريه وكل ما هو جزائري. ربي يحفظك, مشكوره عزيزتي. المهم حبيباتي, تي نوج, ربي يحفظك عبله. نشوف الكاطو الاخر. ربي يحفظك عبله. المهم حبيباتي, انا نقول لكم تهلاو لي في رواحكم. ميرسي بور لي كونساي استوس دو شيف شهرزاد. ربي يحفظك راديا, يعطيك الصحه من كل وصفاتك. ميرسي ناديه شوميس اسماعيل. ميرسي شهرزاد, ميرسي بوكو بور لا روسيت. يشهي, j'adore les cakes au citron. Merci beaucoup, et toi aussi j'adore ce que tu fais Nadia. Alors hâte de suivre la prochaine recette. Inch'Allah, tous les jours il y aura une nouvelle recette différente. كونوا في الموعد, partagez au maximum باش يوصل كامل الحباب لي لايف هادو. انا نقول لكم تهلاو لي في رواحكم. راح درك نمشي نريح شويه نهار كاع وانا واقفه. المهم نسلم عليكم قد الصلاه على النبي. نحبكم بزاف بزاف. تهلاو لي في رواحكم. سلام.